اللعيب اللي عندي ده معتزل. اه معتزل. طيب، اخينا اللي فوقيه ده لعب الاهلي والزمالك؟ لا. ماشي. اللعيب اللي عندي ده مدافع. لا. طيب، اللعيب اللي عندي ده لعب الاهلي؟ لا. ماشي. اللعيب اللي عندي ده خط وسط. لا. اللعيب اللي عندي آه بيلعب دلوقتي او من سنتين في المنتخب، في خلال السنتين اللي فاتوا دول انضم المنتخب؟ لا. ماشي. اللعيب اللي عندي ده مهاجم مهاجم. صريح. انا ما جاوبتش، ما انا اللي سالتش على صريح ولا اسئله. هو؟ هو مهاجم صريح. مهاجم صريح. ماشي. ماشي. اللاعب اللي عندي ده لعب للزمالك؟ لا. معلش، هو قال لي معتزل ولا لا عشان أنا ناسي. معتزل. ماشي. دورك. آه معتزل مهاجم. عماد متعب. غلط. اللي عندي ده زدان؟ لا. ماشي. اللي عندي ده لعب زمالك. لعب زمالك. اه. اللعيب اللي عندي ده كان محترف بره مصر؟ لعيب مصري محترف بره مصر يعني؟ كان محترف بره مصر يعني. حدد اللعيب اللي السؤال. عندي ده لعيب مصري؟ مصري اه. ماشي. دورك. آه، اللعيب اللي عندي ده حسام حسن. لا غلط. اللعيب اللي عندي ده احترف بره مصر؟ احترف بره مصر، اه احترف بره مصر. ماشي. اللعيب اللي عندي ده ميدو. صح.